أخبار ما بتنطر. كل وحدة طلت اي والله تحفة، عيشتها وطارت كأن بكفة، هيدي بكفة وهيدي بكفة، تكرمتوا يلا عالبيت ارحلونا على دلعونا وهال، تكرمتوا يلا عالبيت ارحلونا من الرياض على بيوتكم. اوتوكاريت البسيط تشتغل. يلا يا جماعة الفنانين المشاهير كل الناس اللي على ال social media يلي كانوا موجودين ب Joy Awards، خلصت. رحت الجمعة، حضرت السبت، بتفلوا اليوم الأحد. Thank you، merci. يعني من ميلة منصير نقول انه في ابهار، في حفل ضخم، منصير نقول في فخامة، في مصاريف، في تكاليف، في قصص شفناها منقول فينا ننافس فيها العالمية. حلو شو عملوا بالسعودية، حلو اللي نفذوا تركي آل الشيخ مع فريق عمل كتير كبير، أكيد ما بينعد وما بيحصى، ولكن أنا اللي بدي أقوله اللي عم بيشوف من برا ويحضر بيلاقي إنه هذا الشيء كتير مرتب وبينشاف الحال فيه. نحن كعرب صراحة الفنانين شفناهم ما قبل بحضروا حالهم طالعين بالطيارات، الكادويات اللي وصلوا لهم، هن عم بحضروا حالهم على ال red، مش red carpet، على السجادة البنفسجية خلال ال event، صورهم وستوريات طوشوا الدنيا. اليوم بسربوا على بيوتهم وخلصين. جمعت قدامي انا وياكم هذه الليستا لاحكي عن كتير ناس انا شفتهم ومش معقولة اقفي حلقة وجو حضرتي ما يحكي. انا وياكم بدي اقول انه بفتكر من اجمل الاطلالات هي اليسا. اليسا اللي كانت غايبة 4 سنين عن Joy Awards، اليوم شفناها بهذا الاسود الشيك، طلتها، جمالها، يا خيي ثقتها، هي ماشية بتنقط ثقة. حتى الاسود كان ملفت لإلها بهيك event، وبحس انا دائما الاسود ما بيعطي قيمته لحدا. هيدي yes من عندي يا قلوس. كمان في عندي yes كتير كبيرة لبلقيس. بلقيس بهذا ال look الحلو، اللون الحلو، التصميم الحلو يلي بيلبق حتى للسجادة، للمكان وللفخامة. هنا الزاهد كمان من نفس تقريبا الألوان، كمان بعطيها yes. كمان بقول لها انه اللي عملتيه كان كتير حلو و classy، وانت اصلا حلوة وقمر. شفنا شيء ما فينا نقول عنه انه في غلط للامانة. غادة عبد الرازق، بفتكر بشيل no كأسود شيك هي فايتة، ولكن هالشعر الأحمر استغربته. ال look اللي عملته بالشعر حسيتها نبيلة عبيد، يعني إذا بتكمل هيك غادة عبد الرازق واصلة على نبيلة عبيد بهذا العمر قريبا قريبا. عاصي الحلاني شفته بعطيه yes، اطلالة منيحة لا بأس بها، the casual يعني، وهذا الاسود مع الولاد كله دارج هلا يلبسوا نتات على ال event ات. طيب نشروا صورة وقالوا شيرين تصل الى Joy Awards، الى ان اكيد عرفنا انه هذه AI، صورة مركبة. شيرين ما راحت، كانوا موعودين انها تكون، ولكن مين اللي ركب الصورة مبين اذا تطلعوا فيها انه مش مزبوطة. طيب no ثم no، شغلة وحدة وهي بوسة نيكول سابا ويوسف الخال. صدقوني ما بعرف شو حسوا، ما بعرف شو حس انه يجي يقرب هيك يبوسها وحدة اثنين ثلاثة، تمجيق تبويس لزق. ما عندكم بيت؟ ما في عندكم اوضة نوم ولا ما عم تشوفها بالبيت تتبوسها؟ قمت شفتها مزبطة حالها قلت الله نيكول طالعة حلوة قربت ابوسك. ايش هالكجة هيدي؟ بين هالعالم وعم بتصوروا، لا معطرة هي وطالعة من بعد ما فلت ضربت راسها، ها عين تستاهلي. ولا طيب احترام للناس، احترام للجمهور، واذا مجوزين يعني، واذا انه يحق لكما، بس انه خيي بوسها بالبيت. نحن هلا صرنا كنا نشوف اذا شاب وبنت مسكين ايدين بعض على الطريق نقول انه over، او قاعدين بالبيت بالمطعم غامرين بعض over. خلصنا خلصنا، شايفين هاد كله يوسف ونيكول ما بيشغلني. طيب نادين نجيم رح اقول لها yes، بقول لها yes لانه ال look كتير حلو، لبق لها الفستان حلو، لابق كمان حتى للمكان وللسجاده، بس برجع بقول لها no كمان لانه اكيد ما فيها ما تعمل دراما، وعلى حظها انخزق فستانها. طبعا هلا نادين ان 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 نا رح تعتبر انه هيدي عين، رح تعتبر انه اكلت الضرب وما خلوها تتهنى، لانه كل العيون عليها، تركين كل الناس بس مركزين على ان ان ان. نادين خدي بنادول دراما على بكره وظهر وعشية، اكيد هلا عايشه دراما انت ما بتفهم. دخكم نانسي، مش عارف اذا yes او no، كان لازم نجيب وحده yes و no. انه الفستان انه نانسي is نانسي boring، وملتهيه شوي بهال sac الصغير اللي حملته، انه فكروا يعمل قفشه. ايه مثل نفس الشيء الساك اللي حملته فيفي عبده، انه فكرة تعمل قفشه بالبوسه، بس انه فوفا لها طعمه، مش تقول 5 mois، انه هيدي mois. مرة نيكول سابا كل طيب no ثم no. سلافة مع مار ونور علي لبسين جهزوا، شو بدهم يعملوا؟ قالوا لك نقعد نصور فيديو تيك توك نتسلى، ما نضيع وقت، ما ننزل هلا بكير. بيقوموا بينزلوا بيقعدوا بالاوتيل بيصوروا فيديو عم بيرقصوا ويفتلوا هالكاميرا. اطلالات جدا عادية انا ما كثير احببتها. سلافة ما توقعت، برجع بقول وقت تمشي بالسوق بتسوق كيف ما بده السوق بتسوق. بيسان اسماعيل yes او no؟ yes قال يلا دغري و no. الاطلاله not bad. حلو وجودها اليوم، انه هي اليوم مدعوه، كانت يمكن متامله انها تتكرم، ولكن دمعتها سخيه خانتها لانه ما اخذت جايزة. معلش ان شاء الله بالسنين اللي جاية بعدك مقلعه بعدك مبلشه. شفناها على السجادة مع اصاله وسلامات واخبار. شفنا الشامي كمان يعد اليوم كفنان كمان عم بينطلق بمسيرته وقلع already موجود ب Joy Awards مع الناس. هذا الشيء حلو. اذا بدي احكي انا على نجوم الشباب، شوفوا لي هذه الصورة اللي بتجمع باسم يخور، بتجمع قصي خولي، شو هالفخامه هالقصي، ومعتصم النهار كمان اطلالة لا باس بها، يعني كله على بعضهم مرتبين. على الشباب ما بيخبصوا. هلا الصبايا اثنين احمر وبالنص كارمن بصايبس. بعدين بنحكي عن مسلسل ليل بغير حلقة. so ستيفاني صليبه، sorry ستيفاني عطله بالاحمر، ومن تاني ميله يا كارول سماحة ما عرفتوها، بعتذر كوكي ما عم بعرفك ابدا، يا ريت تخففي Photoshop و FaceApp هالقد، يا ريت خلوا الواحد يعصب، بس بعطيكم yes not bad. هلا الاحمر على سجادة purple بنقزوا شوي. طيب اما العرفة شيكي بالاسود مع بنتها، وحلو انه البنات موجودين، يلا ما عندكم شيء، مش مفرسين بالمدرسة، ما في شغل، تعوا معي بنطلع. عبد المنعم عميري كمان شفته، هند صبري بهالوقفه وهذا الفستان مع انه شوية تفريع من فوق فيها عنفوان، بحس واقفة انا هند صبري، حدا له معي شيء؟ يلا بعطيكي yes مش حنختلف. سوزان نجم الدين yes و no، يعني ما بتقبل غير ما تفتح، وبنفس الوقت لا حلو الاسود في هيك شيء اجواء. هلا انا ما كثير بفهم بتصميم الفساتين كتصميم وشكل واذا القطبه وبكلي احلى، ولكن لفتني سوزي هي ورايحه على Joy Award، بتعرفوا هي صدقت انعزمت على صور على stories منزله قال سيلفي بالمطار، ما عرفتها، طالعه 45 فنانة، شيلوا التجميل FaceApp و filter لشو هالقد سوزي؟ كيف بدي اعرفك؟ انا طلعت على الاسم قلت انا منيها، هي منيها هاي سوزي. مايا دياب طول عمرها بتفظع، هالمرة كانت منيحة كذا مع كذا، يلا تمام. على السريع مايا عمر احببتها، بنعطيها yes لمايا عمر. نيلي كريم بفتكر no، مع انه التصميم حلو انه محتشم وكذا، بس كئيب، يمكن اللون كئيب والتصميم ما بعرف كيف بحسه ملبكه. ديما اندلفت نقزتني نقزتني بهالتفتيح وهالتفريع، برجع بقول ديما دايما عندها الجرأة تعملها. بس هي عندها كاريزما حلوة، ما حدا يقول لي لا، ما حدا يقول لي لا. طيب شكرا مرتجى بقول لها yes، حلوة الاطلاله. رزان جمال excuse me excuse me رزان جمال no ثم no ثم no ثم الثقة انك تلبسي هذا الفستان، please البسي، خدي بنادول على بكره وظهر وعشي. شو هالفستان هذا اللي لبسته؟ يي كان تصميم وهاللون مثل زيت زيتون، وفي شيء تحت شيء وفوق شيء، طالعه بالشيء وهي بدها شيء وخلصنا من شيء. لا لا ثلاثة مع بعض. بنشوف إلهام شاهين، بنشوف دنيا سمير غانم، بنشوف مرام علي. not bad not bad. هلا في شيء اسود لفتني، استغربته، ما عرفت مين اللي لبسته، ما فهمت التصميم، no. وزينة مكي no no، زينة مكي no، ما حبيت الفستان، ما حبيت الفستان، ما حبيت لا. طيب ماجي بغصن منيحة، مرتبة، خرج event كبير، not bad. شو بدي اقول لكم؟ لازم نحكي انا وياكم عن الثنائيات، محضركم هيك ثنائيات مع بعض. رحمة وزوجها، شيل انه رحمة مزروكة بالفستان وكل شيء باقق لبرا وراح تحت، بحسها حتختنق، بس حلوين مع بعض. هي وجوزها هالقد homogène، يعني هالقد في الوان حلوة منسقينهم مع بعض، مثل ما عملوا ساره ابي كنعان وسام فارس. يا جماعة كثير حلوين هال couple مع بعضهم، يعني ما بدي هيدي عم دق على الخشب، ما بدي اسيبهم بالعين، بس حلوين حتى لابسين مثل بعض، قد ايه cute، قد ايه cute. بس الخياط وزوجته كانوا عم بيعلقوا كثير عليهم انه وصلوا قبل ما يبلش ال event بدقيقة وفلوا بسرعه، مثل كانه ما حكيوا مع حدا، بس مضبضبين مرتبين. ما بعرف اذا هذا الشيء صح ولا لا، اذا المنظمين بيرضوا ولا لا. اصاله وزوجها شفتوا بتحسوا جايين كتير سقعة وكتير تلج من الاسكيمو، وجايين لانه هوا السعودية الصحراء كتير مأذي، تدفوا منيح احسن كرمال صوتها. بعدين شو قصة دايما هي ربحانة؟ كل سنة بده يجي رح يسلموها شيء، اذا مش هي انغام خلصنا، يلا شو بدنا بالعالم. تيم حسن ووفاء الكيلاني حبيتهم. Yes، فستان أنا وفاء ما بعرف يعني. ورد الخال وزوجها حلوين، حلوين مع بعض، مرتبين عن جد مرتبين. شو بدكم هلا بهالحكي؟ كان في اطلالة تعتبر الظهور الاول لمنى شلبي وزوجها بعد الزواج. ايه ما هن تجوزوا من شهرين ثلاثة لورا. طيب كاريس بشار بقول لها yes، لون الفستان حلو كتير ملفت على المسرح. شفتها لما كانت هيك عم تكون مهضومة انه الممثل التركي كيف هديها هي بتدوخ وبتتلبك من هيدي ولا من طلعة المسرح. عم نجرب نعمل جو منيحة. جميل وهنا، شو انبسطت انه رجعت شفت جميل وهنا، هالمسلسل اللي شفناه من اكثر من 25 سنة اليوم رجعوا مثلوه على المسرح، رجعوا عملوا المشهد. شو حلو، شو حلو كيف ردونا بالهيك بالذاكرة والنوستالجيا. كثير حبيت كيف قدموا تكريم للدراما السورية، باب الحارة وكثير مسلسلات وغوار الطوشة، قدموا هاللوحات يلي نحن بنشوف حالنا بالدراما السورية كعرب. حلوة كانت اللفتة كثير، حلوة كانت اللفتة انه يكرموا فضل شاكر بغنيته، بأهميته بالفن، ابنه كيف طلع واستلم الجائزة. حلو كيف عبير نعمة كرمت النجوم بصوتها، ومين في أحلى من عبير نعمة تكرم النجوم بصوت استثنائي، بيعبي المكان وبيطرب، بيطرب الناس. هي وقاعدة بتصير تقول لها أكيد الله الله يا عبير. هلا هي عبير مش ناقصها بعد تعيشها أكثر وتفخفخ أكثر، دايما بحس في عندها غرور شوي على الحفة، يعني مستفز على انه على القد، ما بعرف يمكن هيك بيوحي لنا ممكن. شفنا كثير نجوم عالميين، شفنا شاروخان، شفنا نجوم اجانب وممثلين، شفنا نجوم اتراك. هزال كايا شو هالفستان اللي لبسته؟ يا اخي شو ما فهمت كيف نقته. هاندا ارتشل، هاندا او هاندي، حلو بس شوي على النظر هيك مدري كيف، بس انه هي فكرة متقله ومزبطه، طلعت تحكي عربي. ايه طلعت بتحكي عربي، حلو. شفت كمان مريم اوزرلي، شفت الشباب اتراك، السلطان حريم السلطان حتى كمان شفته، دايما بنسى اسمه، هلا بتذكروني بالتعليقات. بوسي شلبي دايما حاضره. بوسي شلبي وين ما بدكم موجودة، حاضرة على السجادة، أول وحدة بتجهز بتنزل بالميكرويات ويلا. استغربت إنه في كتير نجوم كانوا غائبين، بس هيفا ليه ما بتجي؟ تخيلوا هيفا اجت على السجادة شو عملت، قد ايه كانت لفتة أنظار. نوال الزغ مثلا ليه ما بتجي؟ أحلام ليه ما بتجي؟ مين بعد في ذكروني مين في ناس نحن بنفتقد لهم انه ليه ما بيجوا؟ ما بيندعوا ولا هن بيرفضوا ولا ما في. حتى في كثير ممثلين اكيد اكيد شو اصلا شو بده يعبي يعبي المطرح بكل بلد مدري كم ممثل فيه وعدوا ويلا تعوا شو عندكم. ما بعرف اذا حيكون في تدخل بعد اكثر مثلا للجزائر، للمغرب. ما بعرف. ياسمين صبري ما اجت دخلكم، هلا تذكرت بهالشيء عم تعمل رياضة، ما بعرف عن جد. هلا لفتني شغله هو شو كتبت شذا حسون، قاعدة بالبيت عم تحضر. هلا بما اللي بنشوف انه ثقة هي تنزل story انه what a show، wow، عملت mention لتركي آل الشيخ، ومن مالي نحن بنفهمها لانه نيتنا عاطلة انه مثل كانه انا عم ببهركم وعم غزلكم، يا ريت تعزموني السنة الجاية. مقهورة يمكن، مقهورة يمكن ما راحت، قالت لك بفتح باب بهالطريقة وببيض وجه وبقول لهم wow. هلا هن wow شو عملوا، بس انه كذا. انتوا شوفوا هالصحفيين وهال reporters، في ناس طلعوا قدامي ما بيتهدوا مثل المصدق وراحوا. انه حلو واحد ينبسط بهالمكان ياخذ صورة كذا، بس انه في ناس عاشوها كثير. انا عم بتطلع، عرفتوها هيدي؟ يا الله. يلا خلص هال event، كان لازم نحكي عنه on time، ما طول. اكيد بعد في ناس يمكن قطعوا معنا هلا، يمكن انا ما ذكرتهم، بعد في ناس يمكن في ناس ما عملوا شيء تينذكروا، في ناس هن اصلا ما بينذكروا، ما بعرف، ويمكن انا اكون نسيت. انتوا على كل حال اللي حضرتوه كان كافي، واللي شفتوه على ال social media already كافي. Guys ان شاء الله تكونوا هيك حبيتوا اليوم هالاطلاله اللي ما بتنطر بهذه الحلقة. شاركوني please تعليقاتكم، وين بتوافقوني الراي باللي قلته وين لا. بشوفكم very soon، ciao.